عام نهضروا. ودابا شوف، ملي نكون نهضر معاك هنا ما تبقاش تهضر معايا على الكواليس والاسماء. دابا واش حنا دابا الراجا ماشي معاك. الراجا داروا موقف رسمي واضح. واضح قبل انطلاق الاياب. نبرمج. شنو قبل انطلاق الاياب؟ انا شنو هي برمج؟ واش برمج هي تلعب؟ وراه المصطلح ديال برمج تما، المصطلح ديال برمج تما يعني انك تلعب المباريات قبل ما ندوش. واخا نقرا. شوف، خليني نتلعبوا بالكلمات. لا برمجة، لا. كاش لا. لا، ماشي كلمات هذه. دابا الناس بغاو يديروا تخريجه ديال حكا. لا، شوف، راه باينه. هي برمجة المباريات، شنو كتعني؟ قرا لي، قرا. شنو كتعني برمجة المباريات؟ شنو كتعني؟ هي دابا عندك المشرع كون كان باغي يقول ما تلعبش الدورة 16 الا راه هي اللي كتقول القانون. ها هو فين؟ قبل انطلاق المباريات. واخا انا نسولك سؤال، انا نسولك سؤال. نقرا ولا القرا. صافي، انا نسولك سؤال، ياك ملي كاين هاد البرمجة علاش ما بروغرامش المباراة؟ كنهضر انا وياك. لا، انا سولتك. فاش كنقولوا انا سولتك. لا، فاش كنقولوا القانون. حنا عارفين في اللغة ديالنا برمجة هي اجراء المباراه، راه باين. هذه مش بدات اللغة هذه.